الاتفاقية جات بطريقة تشاركية تم التداول فيها في المكتب لممثلة فيه الأغلبية مرات عديدة، وتم اجتماع مع الجمعيات اللي هما 5، شكروا 3 ديال الاجتماعات في هذه القاعات ديال الجماعة بحضور الناس ديال سونارجيس اللي جاوا من مراكش وجاوا من الرباط وجاوا جلسوا وعرضوا التصور ديالهم. مزيان، كنجيو غنحاول ن structurer l'intervention ديالي دقه دقه. لماذا سونارجيس؟ وانا نقول لكم علاش سونارجيس في جملة واحدة: هي الشركة العمومية الوحيدة في المغرب، تصنتوا، الشركة العمومية الوحيدة في المغرب اللي هي متخصصة في تدبير المنشآت الرياضية، الوحيدة، وحيدة عمومية، مؤسسة عمومية وحيدة ذات مجلس إدارة، هذا مهم، وذات مجلس رقابة. ولأهم من هذا الشيء كامل وهي أنه تتعرض للمحاسبة من طرف المجلس الجهوي للحسابات ومن طرف l'IGF، l'inspection générale des finances، لأنه الشركات اللي كنهضروا عليها اللي بغى البعض يصورها راه ما يمكنش يمشي لها المجلس الجهوي للحسابات وما يمشيش يمشي لها l'inspection générale des finances. هذه يسري عليها، عندها الآليات ديال المراقبة وخلقت من أجل هذا التدبير. كون كانوا عندنا 2 شركات ولا 3 خصنا نفتحوا المنافسة ونقولوا علاش هذه بالضبط. هذه النقطة الأولى باش نكون أنني أجبت. حنا في التدبير ديالنا ديال هذا المجلس راه مقبلين على تدبير واحد المجموعة ديال الحوايج، بحال اللي قلنا الموظفين يتقنون بزاف ديال الحوايج راه من الأول، وكانوا بيناتنا الناس اللي تيقول لك لماذا ندبر النظافة بطريقة مباشرة، علاش ما نمشيوش نعطيوها حتى حنايا نعطيوها للتدبير المفوض، ورفضنا لأنه كاين un savoir-faire، كاين qu'il faut améliorer، كاين un rapport qualité-prix، كاين المجالس السابقة مشكورة دار عمل كبير في هذاك النطاق، وجينا حنايا كنأسسوا عليه ونحاولوا نجودوه. فاش كنجي نشوف أنايا كيف كانت تدبر المسابح في مدينة أكادير، أكادير كان عندها مسبح وفشلت الجماعة في تدبيره منذ سنوات، ما كاينش savoir-faire. هذا ماشي تنقولوا أنايا، هذا الواقع هو الذي يقوله. واش تم اشنو دار؟ مشى دار تعطى للقطاع الخاص، تعطى لواحد المطعم هو الذي يدبره بموجب واحد الاتفاقية، وكيعطي فيه واحد المجموعة ديال الحصص للجمعيات اللي هي 5 ديال الجمعيات زائد بعض الجمعيات الأخرى ديال الأعمال الاجتماعية وكل شيء. donc حنايا في التدبير راه كاين حوايج غندبروهم مع الجمعيات، وكاين حوايج غندبروهم مباشرة، وكاين حوايج غندبروهم مع مؤسسات عمومية، وكاين حوايج نقدروا نكريو عليهم des SDL. راه ما يكونش نمط تدبير واحد، كل حاجة والخصوصية ديالتها. هذه النقطة الثانية. تنجي وتيرا واحد السؤال على conflit d'intérêts ما بين عضو المجلس ورئيس لجنة الرياضة مع هو مدير ديال سونارجيس في أكادير. مزيان، كانت رسالة من عند السيد الوالي مشكورا يثير الانتباه غيرة على المجلس، ياك ما كنطيحوا في حالة التنافي. مزيان، حنا هذاك النقطة أثير الانتباه ديالها من الأول مع الناس ديال سونارجيس، أنه واش كاين حالة التنافي؟ ليست هناك حالة التنافي للأسباب التالية. حالة التنافي كتكون فاش كيكون المسؤول تيكون مساهما أو وكيلا، والحالة هاته السي هشام العلولي ليس مساهما، اللي بغى غيمشي يشوف المساهمين راهم باينين، والمساهمين كلهم وزارات. فاش كتلقى الاسم اللي بان له حكم أنه مسؤول في الوزارة ولا وزير، نهار يتحيد تتبقى الوزارة وكيتبدل الاسم. وليس وكيلا، اللي بغى يفيريفيها يمشي يطلب ال registre de commerce ديال SA وغيخرج له وغيبان له بانه الرجل لا يوقع. وبحال اللي قال السي العلولي، اليوم السي العلولي كاين في اكادير، غدا راه يقدر ينقلوه لمدينة اخرى. لا يقدروا يغادروه اخرى. donc لانه مزيان نجبد شي حوايج، ولكن نمشي ندخل في القانون ونقلب ونضبط، ونقدروا نخطئوها، نقدروا، ولكن في هذه النقطة لا من نخطئ، لانه عندنا مسؤولين قانونيين. والسي كرنان نتمنوا له الشفاء، راه كان موجد واحد المرافعه مزيانه في هذا le sens هذا. donc النقطة الثانية ديال les conflits d'intérêts، وتم اجتماع مع السيد الوالي وحطنا les éléments ديالنا، وجاءتنا رسالة اخرى تتقول لك اسيدي داك الشيء اللي كنا تعرضنا عليه ما بقاش كاين، الله يسخر، سيروا دوزوا، يمكن لكم التداول في النقطة ديالكم. هذه دابا دزنا النقطة الثانيه. تنجي تبنات هذه المركبات وتبنات في اطار le plan développement urbain، وكلهم بمال الجماعه. اكادير، جماعة اكادير هي المساهمة الرئيسيه، يعني في l'investissement c'est la commune مشكوره. من ديك تنقولوا avec les dépassements، من ديك 300 مليار جينا تحطات une infrastructure اللي هي moderne، اللي مديوره لابناء مدينة اكادير ومديوره لرعايا صاحب الجلاله. لانه تيبقى فيا الحال فاش كنلقى انا رعايا صاحب الجلاله في الدار البيضاء كيخلصوا 3000 درهم، هذوك ماشي رعايا هذوك، ولا الرعايا غير اكادير؟ راه جميع المغاربة رعايا صاحب الجلاله. لانه فاش كنبغي نستعمل بعض الكلمات وندير ونعطيها واحد الهاله، ايوا نكونوا. وغادي نجي للتسعيره، غنهضر انايا غير على الاطار العام، وغادي نعطي لنائبه الرئيس باش تعطي ال détail. قبل التسعيره نأكدها، نتكلم في الاتفاقية على أربعة مرافق les piscines couvertes، أربعة، سجلوها أربعة، جوج اللي قريب يساليو وجوج راهما في طور الأشغال، وليس هناك فرق. التسعيرة التي سوف تطبق سوف تطبق على جميع المرافق، راه ما كاينش مواطن من درجة أولى ومواطن من درجة ثانية. et la preuve هي نهار جاو تيتحطوا ديك les piscines، ما قلناش راه بن سرقه وحي الشعبي ديروا لهم une piscine de qualité moindre que هذوك اللي درتو في الهدى ولا الحي المحمدي، كلهم تبناو ب les mêmes standards، ومواطنون كلهم بحال بحال. كيفاش تحسبات هذيك التسعيره؟ التسعيره، ونعطيكم وسيروا vérifier هاد الارقام، التسعيره تحدد بعدا كاين جوج الحوايج. كنجيو تنقولوا شنو هو le budget de fonctionnement ديال هاد la piscine وحده، شحال غيخصنا ليها هاد الاطر، شحال خصنا ليها ديال التقنيين، شحال غادي خصنا ليها ديال الضوء، ديال الماء، ديال الشوفاج، ديال الكلور، وديال مجموعة الامور. تتخرج داك الشيء كيعطيك واحد الرقم، نعطيه لكم، وهذا رقم prévisionnel. فوقاش غيخرج لنا الحساب ويكون عندنا une base de données بحال التشيره؟ هي الممارسه. دابا حنا ننطلق من ماذا؟ ننطلق من un prévisionnel اللي تيقولوا الاخصائيين في الضوء، تيقول لك شحال تاكل الضوء، الاخصائي في الغاز كيقول لك شحال تاكل في الغاز، ها les salaires، le personnel اللي خصو يكون، ها مجموعة ديال الامور. وتيقولوا بانه les piscines ديالنا غادي كاين اللي غادي تقام 170 مليون في الشهر، وكاين اللي غادي تتجاوز 200 مليون. كاين اللي فيها واحد ال système de chauffage qui consomme moins que l'autre، وكاين واحدة اخرى فيها système de chauffage اللي غادي ياكل اكثر من الاخرى. حنا هذا الشيء تنقولوا c'est تقديرات. وقتاش غادي يبان لينا؟ غادي يبان لينا مع لجنة الاشراف والتتبع والوثائق والفاتورات. هذا الشيء سهل، لانه كل حاجة عندها فاتورة ديالتها، وال personnel اللي غادي يكون غادي يباين، وغنجيبوا الورقة والستيلو ونحسبوا. هذه النقطة الاولى. واقارنها بماذا؟ اقارنها ب les piscines الوحيدة اللي كانت عندنا في اكادير، هذيك كانت تتقام ب 60000 درهم للشهر، ونعطيكم ال détail الا بغيتوه. الكلور كيدي واحد 15000 درهم. وعلاش تما الكلور كثير؟ لانه le bassin كبير بزاف وغارق بزاف. راه الاخوان هنا راه يقولوا لك علاش، لانه la quantité د الماء اللي فيه كثيره. ما كاين شوفاج، ما كاين الماء سخون في les douches. ما كاينش ذاك ال personnel d'entretien بواحد، يعني اللي يعطي واحد la qualité de service، فهمتي؟ وكتستهلك الضوء 20,000 درهم، واخا بالقله ديال دوك الناس اللي خدامين، 20,000 درهم شهريا. حسبنا داك الشيء تيطيح ب 6 المليون للشهر. مزيان، احنا تنطلقوا من un service، وجينا قلنا اجي الله يجازيكم بخير شوفوا هاد وليداتنا كيفاش، شحال كانوا كيخلصوا. مع من غنقارنوهم؟ قارنوا، الجميع يتكلم عن واحد خمسة الجمعيات مشكورة هي اللي كانت كتدبر، ماشي نقول كتدبر، كانت هي التي تتولى تأطير أبناء أكادير فيما يخص السباحة. كاينين خمسة، خمسة تيكون عندهم كلهم واجب الاشتراك، وكتكون عندهم التأمين، والتأمين الغالبية ديالهم ما كيديروش تأمين اسمي، لأنه علاش؟ باش يتغلبوا على المصاريف، تيأمنوا واحد العدد محدود ولكن ما كيكونش اسمي، ماشي كل واحد والتأمين ديالو. وهذا الشيء كيديروه مرغمين، لانه الله يحسن لهم العوان ما غيخرجوش في المصاريف ديالهم. كنجيو الانخراط، الواجب الشهري، الاغلبية ديالهم 90% تيديروا 100 درهم للدراري الصغار و200 درهم للكبار. كاينه وحده اللي دايرة 150 درهم للكبار ودايره 50 درهم للصغار، وهنا ما غاديش نعطي الاسماء. وكاين اللي دايرة وحده يمكن ما دايرة لا انخراط لا والو، دايرة واجب سنوي اللي je pense هو 2000 درهم. والاخوان اذا كذبت في شي حاجه. donc لحد الان احنا متبعين، يعني فاش كنجيو نكالكيليو la moyenne ما بين الكبار والصغار، تنكونوا ما بين الا جبت واجب الاشتراك زائد l'assurance، كنطيحوا ما بين الدراري الصغار 1600 درهم، الكبار كنوصلوا حتى ل 3000 درهم وما يفوق. هذا اللي كيتخلص دابا في une piscine اللي هي rien à voir avec les piscines جداد، واحد المستوى اكبر واكبر بزاف. وجه المقارنة الثاني هو التشيره. التشيره تيديروا واجب الاشتراك، تيديروا l'assurance، وكيديروا للدراري الصغار 100 درهم وتيديروا للناس الكبار 200 درهم شهريا. غنجمعوا هاد la moyenne هادي حتى هي، كنخرجوا في هاد الشيء اللي تنقولوا ما بين 1600 درهم، 1500 درهم للدراري الصغار، 3000 درهم للناس الكبار. مزيان، حتى هي مقابل واحد الخدمه. حنا كان عندنا مقترح اللي عطاتو لنا la Sonarges، و la Sonarges عندها واحد le tarif اللي مديور مع الوزاره، ووزارة وزارة جميع المغاربه، ماشي ديال اكادير ولا ديال مراكش بوحديتهم ولا الدار البيضاء بوحديتهم، اللي عندها داك الاتزان. فاش جابوا لنا داك الشيء وشفنا بانه داك الشيء كثير بزاف، تنقولوا جماعة اكادير باش اننا نخليو l'accessibilité لهاد وليداتنا لهاد les piscines بواحد الثمن مناسب، tout en assurant la pérennité، وبلا ما Sonarges تخطا. تنهضر هادشي السنة الاولى في انتظار اننا نجربوا. قلنا لهم الله يخليكم، subvention d'équilibre غادي نعطيوها لكم. وكيفاش كالكوليناها حنايا؟ قلنا غنمشيو معكم تقريبا ما بين 20%، 25% ديال المصاريف الشهريه. جابوا ذاك ال prévisionnel اللي قلت لكم ديك الساعات ما بين 170 واكثر من 200 مليون درهم. قلنا لهم بحال كل piscine غنعطيكم عليها واحد 40,000 درهم par mois. هذا تنهضروا في اطار التجريب. كان هناك اجتماع مع السيد الرئيس، لانه السيد الرئيس متتبع، وصلوا هذا الشيء كامل، هذا le débat وهذا الشيء، وذكرنا على ال conflit d'intérêts. والراجل فاش كان هنا ذاك النهار راه يتكلم وراه رئيس مجلس الجماعي يتكلم، ومشى حتى هو راه عنده خبراء قانونيين وعنده كل شيء، واللي تيقولوا بانه ما كاينش conflit d'intérêts او بانه la Sonarges هي احسن وحده اللي نقدروا نجربوا معاها، هي احسن وحده اللي نقدروا نجربوا معاها. واخا حنا عندنا، انا personnellement عندي اقتناع بانها هي اللي غادي تنجح. السيد الرئيس تدخل، قال لك الله يخليك، هذاك الثمن اللي دارت la Sonarges راه طالع شويه، غنحاولوا نقربوا للتعريفه اللي كاينه دابا. والاخت نائبه الرئيس غادي تعطيكم التعريفه. وتم الاتصال بالناس ديال la Sonarges، وكانت une résistance. علاش؟ كنفهمهم. لانه تيقول لك حنا راه ندبر في المغرب كامل، غتجبدوا لنا الصداع. تنقول الله يخليك، الجماعة اللي بغات تمشي حتى هي تحط la subvention d'équilibre ديالها، et c'est ce qu'on a fait. انا الاخوان، وهنا يسمحوا لي الناس ديالنا في لا الجميع، ما غنهضرش، وتنقولوها دائما، تنقولوا الله يخليكم، واش عمر شي واحد فيكم جا فهاد اللغط كامل وجا قال لك المكتب ولا السي بودرقه ولا فلان، شكون اللي عنده الموضوع، الله يخليك راه جينا بغينا نتذكروا معاك في هذا الشيء، ما هي الحيتيات؟ والو. تقول هو تيمشي يبني المعطيات ديالو، فهمتي، ويجي. راه كان بديت انا ندير ندوه صحفية ونشرح هذا الشيء كامل، ولكن الندوة الصحفية وقتاش غنديروها؟ حنا ما نديروهاش دابا. انا دابا راه جميع المغاربة يتابعوننا، حنا كنعطيو المعطيات، حنا كنفسروهم. اذا كذبت شي حاجه في هذا الشيء، شي واحد يكذبني. كيف ستدبر la SONARGES هذا الشيء؟ La SONARGES كتقول لك شوف، اي piscine عندي ستة ديال les moniteurs، اربعة les moniteurs hommes et deux moniteurs femmes. غادي نجيب عندي équipe ديال les femmes de ménage، عندي équipe ديال ال sécurité، équipe ديال les jardiniers et une équipe permanente ديال les techniciens. راه الاخوان راه تمشيو تشوفوا la piscine والاليات اللي فيها، راه واحد mini usine، راه ماشي شي حاجة اللي بسيطه. لا، par rapport كيفاش كانت كتدبر الاخرى، احنا ما نقارنوش، لانه باش نقارن خص يكون عندي la même infrastructure، ما كايناش. ثانيا، التمييز الايجابي بالنسبة للنساء هذا موجود partout. حنا، سمح لي، مجتمع محافظ، كاين خصو يتحدد حيز زمني uniquement للنساء، كاين هذا وكاين عند la SONARGES. كان هو d'ailleurs la SONARGES راه يدبرونها مغاربة وبحالنا بحالهم. راه ما فهمتش parfois lorsqu'on attaque les gens تما، وغتخلق فرص الشغل. après فرص الشغل دازوا على طريق الجماعة ولا دازوا على طريق شركة للمناوله ولا دازوا على SONARGES، راه كلهم وليداتنا غادي يخدموا. l'essentiel هي la création ديال فرص الشغل في المجموع ديالها. الجمعيات اللي في وضعية اعاقه، اييه، la gratuité. و d'ailleurs واحد الحاجة اخرى، الوحيدين اللي مشينا شرينا داك le matériel باش الانسان اللي في وضعية اعاقه تتهزو من ال couloir باش تحطو في le bassin د الماء. راه ما يمكنش نشريو داك الشيء ونحطوه تما، لانه كانت هناك نظره مستقبلية بانه هذاك خصنا هذوك الناس ديالنا اللي ذوي الاحتياجات الخاصة اننا نلقاو الرعاية اللازمة والكافيه. فاش كنجيو نسقسيو الاخوان ديالنا، انا ذاك النهار كانت جمعية الاعمال الاجتماعية ديال الجماعه، ها هما حاضرين هنايا، مشاو كيدابزوا باش ياخذوا la gratuité في la piscine اللي كانت في اكادير بوحديتها، هذيك la piscine اللي كاينه في البحر، دابزوا باش يجيبوا la gratuité. جيت عندهم قلت لهم الله يخليكم، فاش جبتوا la gratuité اعطيني عدد الممارسين شحال. مسا ستة ستة. هذا يحيلنا على ماذا؟ يحيلنا اننا وليداتنا، وليدات المغاربه، السباحة مازال ما عندناش داك، مازال ما داخله لينا في الدم، والدور ديالنا اننا ندخلوها في الدم ونشجعوا الناس انه باش يمشيو للسباحه. كاين واحد النقطة اشار لها السيد الرئيس، قال لي دابا هاد la piscine اللي كاينه دابا اللي تنقارنوا بهم الاثمنه، تنقارنوا la piscine ديال جورينوي مع التشيره، وتتقول لي وليدات اكادير كانوا كيعوموا في هاد les deux piscines بهذوك les tarifs اللي قلنا. راه هذا ال tarif راه خصنا نزيدوا له واحد ال tarif اخر. شنو هو؟ هو le transport، لانه دابا انايا قربنا les piscines الاحياء. هذاك السيد اللي كان نقول في الحي المحمدي وتيهبط حتى الجورينوي باش يعوم ولا تيمشي حتى للدشيره، شحال كان كيخلص في ال transport؟ ال transport واش داخل في ذاك les charges ولا ما داخلش؟ داخل، داخل بطريقة غير مباشره. دابا فاش كتقربها له، واخا زدتي عليه واحد شويه. Par rapport à la qualité du service qui n'a rien à voir. واش هذا تجويد؟ واش هذا يشكر عليه المجلس قاطبة ولا لا؟ بالنسبة للإخوان اللي ذكروا أنه أنا بغيت ولدي لا غادي نديه، أنا سيدي بغيت نعوم أنا مرة واحدة في السيمانة ولا مرة واحدة في الشهر. هذوك جايين دوك les piscines، هما les piscines de plein air، لانه هذا الشيء اللي تنقولوا دابا حنايا تصاوبوا les piscines، راه les piscines ديال التعليم السباحة راه c'est des couloirs محددين، راه ماشي داك اللي جا تسوطا من هنا والاخر يتسوطا من لهيه والاخر ينقز من لهيه، راه ماشي داك الشيء. راه des moniteurs، كاين discipline، راه ماشي باش يمشي يسخن عليه الحال غيمشي يتبرد تما، لا، راه غيمشي باش يتعلم السباحة بقواعدها. هذوك les piscines الاخرين راهم جايين، راه la piscine jour et nuit راه تشملوها التهيئه، راه ما نساوهاش، راه باقا كاينه، وجاية piscine في تيكيوين، وجاية piscine في مداني بجهة تيليلا، وغادي يجيو d'autres piscines de plein air اللي غيكونوا مفتوحين لهاد الشريحة هذه اللي ما بغاتش تتعلم، ما بغاتش ديك السباحه، باغا نقولوا داك la piscine municipale العاديه. Donc الله يجزيكم بخير، هذا تجربه اللي غادي نقيموها، وإلا بان بانه سونارجيس دخلت الفلوس ونجيو ديك الساعات ونقولوا الى غادي الابقاء على ديك la subvention d'équilibre، donc راه خصها تهبط الثمن وتقدر تجيب هذا le modèle هذا وما يكونش الاقبال، ونجيو نقولوا ما هو الحل. Donc ما نحكموش حنا على التجربة بالفشل ديالها. انا مع كامل احترامي الناس اللي تيقولوا التاجيل، لا، دابا اش غنأجلو؟ نأجلو الاستفادة ديال الناس؟ راه la piscine خصها ليها نمط تدبير باش تتحل والناس تنتظر. الاخوان اللي قالوا كانت حاضره la سونارجيس، هي كانت حاضره من اجل تقديم نمط التدبير ديالها، ماشي باش تاخذوا. اما كون كانت سونارجيس غنخليوها دير ما بغا، علاش غنجيو نتداولوا هنايا؟ علاش غنجيو نهضروا على ال tarif ونبزوا عليها ونبزوا عليها؟ نخليوها دير ما بغات، ماشي دير ما بغات. لا، حنا هنايا باش نديروا المنطق. هذيك مؤسسة عموميه ما خصهاش تكون عندها الخطيه، تنوزن كلامي، ما خصهاش تكون عندها الخطيه، خصها تدخل في les charges ديالها، ما ديجاجيش ارباح. وحنايا ما خصناش نفسدوا في التدبير ونحاولوا نعطيو لوليداتنا انهم باش. Donc غادي نعطي الكلمة لنائبه الرئيس باش نعطيكم. تنقول l'annexe الاول المرافق، تنهضروا على اربعة ديال les piscines، ونائبه الرئيس غادي تكمل وتعطيكم les tarifs اللي السيد الرئيس تدخل عند الناس ديال سونارجيس، ودخلنا بعد حوار عسير باش نوصلوا لهاد la tarification هادي اللي غتبقى من اجل التجريب.